هيدا المطرح كثير بيعنيني يا عزيز. ايه قلت لي انه كان بيك يجي ويجيبك لهون انت وخيك وديع. بهيدا المطرح عشت احلى لحظات طفولتي. كنا عايشين بنعمة، نعمة كبيرة لما يكون عندك بي سند وجبل مثل هالجبل. البي سند كبير يا عزيز. لما البي يروح صدقني ما في شي بيعوضه بهالدنيا كلها. بيي لما توفى بردت كتير، بردت كتير، وبدل ما وديع يدفيني خذلني وبكاني ووجعني. حاسس انه هيدي الدنيا كلها بطلت تعنيلي. حاسس حالي قريب من الموت، ولك عم شم ريحة الموت. كرمال هيك جيت لهون لحتى ودع ذكرياتي الحلوة. مش عم صدق، مش مصدق انه انت نفسك مروان الضحوك المتفائل بحب الحياة. ما كنت عارفك هالقد ضعيف ودغري بتستسلم يا زلمة. صديقي الحياة دولاب كبير، ويوم معك ويوم عليك. بس صدقني بعد هال الضيق في فرج كبير من رب العالمين. يلا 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 نرجع على البيت قبل ما تعتم العين. يلا خلص عزيز، اتركني، حابب ابقى لحالي. لا لا لا، ما حاتحرك الا واجري عجلك. لا خلص بترجاك يا عزيز، اتركني لحالي. ما راح اقبل، ما راح اقبل. اذا ما هلا بتمشي معي هلا بدي اطلع على راس هالجبل وزتك وزت حالي معك، ويقولوا انه كان في ذكريات حلوة بين مروان وعزيز. منيح؟ اسمع مني، خلينا نروح على البيت ونشكلس الوضع، ها؟ دبر لك شغل وبعدين لكل حادث له حديث. مثل ما بدك. ها؟ يقبرني قلبك بس تكون رايق بأحلاك. بس اسمع، إذا رجع دق لك يحيى رد عليه، بدنا نستفيد شوي. ليك ما بدي شيء منهم ولا من مصرياتهم الحرام.